تري بيان. دونك السلام عليكم، كنتمنى ديجا لي زيتيديون ديالنا تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. حتى واحد فيكم ما تكون قاصتو حتى شي حاجه. ومعكم يوسف بوجديني، وان شاء الله اليوم غادي نحاولوا نديروا واحد لو كور في افتر افكت. دونك غادي نحاولوا ندخلوا الافتر افكت بالنسبه لكم. سي لا بروميير فوا اللي غادي تشوفوه، او بلوتو فايت تقدر تكونوا شفتوا شي بلاصه، مي غادي نبداو ازيرو. غادي نحاولوا نديروا واحد لا سيري نتاع لي فيديو باش ندخلوا لهذا اللوجيسيال اللي سميتو افتر افكت. il est très simple. Il n'est pas difficile de toute façon. نتوما عندكم دي باز دابا في لا فيديو، يعني غادي نخدموا بلي ميم باز ديالنا. كلشي حاول يتذكر داكشي اللي درنا، اللي كتبنا في السبوره، اللي مقيدين في الدفاتر ديالكم، سيتادير اش دي فول اش دي 4 تيير 16 نوفيام 720 1080 شحال من ايماج بار سكوند 25 30. هذاك الشيء كله كاين تيعاود يرجع هنا للوجيسيال افتر افكت. Ça marche. Donc le logiciel After Effects c'est un logiciel de montage, mais ما كنديروش فيه المونتاج بحال Premiere Pro لحقاش هو n'est pas destiné pour faire un long montage. Ça marche. Il est destiné باش ناخذ un morceau ديال la vidéo صغيور ونابليكيو عليه des effets spéciaux. C'est-à-dire هو il est يتماشى en complément مع Premiere Pro. كنهضر بالنسبه للناس اللي بغاو يستعملوه في لا فيديو، مي بالنسبه للناس اللي بغاو يستعملوه سولمون بالنسبه للموشن ديزاين، سيتادير كيسيون غرافيك، لانيماسيون ديال لي تكست، ديال دي لوغو، دي زينترو، دي زاوترو، ما عندهم ما يديروا بريمير برو، يقدروا يخدموا تو سامبلومون غير في افتر افكت. مي مزيان تكون عندنا لا كومبينيزون، وانا عارف بانكم نتوما ديجا عارفين تخدموا سور لو لوجيسيال بريمير برو. دونك لا بروميير شوز اللي غادي نهضروا عليها في هذا لو لوجيسيال اللي تري سامبل هي الواجهه ديالو. الواجهه ديالو غادي نحاول ندير عليها واحد البريف، بويسكو حنا دابا دايرين ان كور فيديو. سيتادير حتى نتوما الا تلفات لكم شي حاجه كيمكن لكم ترجعوا. دونك ديكو ما غاديش نبقى نسكت اشاك فوا، غادي نحاول نزرب شي شويه. اول حاجه كنهضروا على هاد لا باغ الفوقانيه كما كنديروا ديما. فايل اديسيون كومبوزيسيون سي اون باغ دو منو، كتسمى اون باغ دو منو. الا بغيتو ديروا ورقه ستيلو وتكتبوها يا با دو بروبليم، كتسمى اون باغ دو منو. دونك لا باغ دو منو هي اللي غادي نلقاو فيها كاع لي زوبسيون اللي ما كيكونوش عندنا في الواجهه ديالنا. يعني دابا هادو اللي عندنا في الواجهه كافييننا، مي بارفوا ملي كنحتاجو شي حاجه ما كايناش كنقدروا نمشيو لي فينيتر ديالنا وكنقدروا نجبدوا داكشي جديد. سا مارش. ابار سا عندنا لو شوتيي، هذا كيتسمى لو شوتيي بحال بروميير برو. هادي هي لومبلاسمون اللي غادي نحطو فيها لي ميديا ديالنا، يعني امبورتي فايل ونقدر نجيب دي فيديو ولا دي فوتو ولا دي زيماج. يعني سي تري سامبل. هنايا فين كنديرو لي ميديا ديالنا. اي à l'intérieur عندنا ليسباس دو ترافاي، يعني ليسباس دو ترافاي اللي هو هنا كنقولوا له ليسباس دو كومبوزيسيون. شفتوا؟ يعني سيتادير كومبوزي بليزيور اليمون، كنحطوا بزاف ديال لي زيليمون واحد حدا واحد بور كريي اون ايدي، فكره، اي حاجه. هنا عندنا كيلكو فونيتر كي فون اتر امبورطون. بالنسبه لي انا عندي لا فيرسيون 2017 ديال اللوجيسيال. دونك هاد لي فونيتر كيكونوا مستفين بهاد الطريقه، وحده حدا وحده حدا وحده حدا وحده. دونك اللي بغيتيها كتحلها بحال هكا. باغ كونطخ اللي عنده لي فيرسيون سوا قدام 2015 سوا جداد، اللي عنده جديده يلقى بحالي، اللي عنده قديمه راه كيلقاها محلولين واحد جوج ولا ثلاثه. جينيرالمون كتكون محلوله سوا هذه ديال التكست، او جينيرالمون هذه ديال التكست شو ديال باراغراف تكست انسي دو سويت. مي اي حاجه من هنا ما لقيناهاش راه كنقدروا نلقاوها هنا في ويندوز. يعني اي حاجه اللي ما عندوش بحال دابا هذه ديال كاركتير اللي هي ديال التكست، كيجي ويندوز ولا فونيتر اون فرونسي وكيقلب عليها. هنا عندنا كاركتير شو. دونك سي تري سامبل. يعني هنا هاد البلاصه هادي ساهله. اي لتحت عندنا لا تايم لاين ديالنا بحال افتر افكت، بحال بلوتو بروميير برو. عندنا هنايا لو كود ديال لو طون ديالنا. اي هنا فين غادي تحطوا لي كالك. الا عندكم شي شويه مع فوتوشوب سي دي كالك غادي تحطوا هنا، سي سامبل وغادي نشوفوهم دابا. اكسلون. دونك اون باس. الانترفاس ديالنا هي سهله، حنا فهمناها بسهوله. دابا لا بروميير شوز اللي عندنا هي عندنا هاد لا فونيتر هادي اللي قلنا لو شوتيي. ديما في اي لوجيسيال بيان سور منين كنبغيو نبداو كيخصنا نكريي واحد ليسباس دو ترافاي. يعني بحال دابا فوتوشوب كندير واحد البابي A4 او A5 باش نخدموا لو ترافاي ديالنا. ولا عاوتاني في بروميير برو الا عقلتو كنديروا دي نوفيل سيكونس، كنديرهم سوا 720 او 1080 او نيمبورت كوا على حسب الاستعمال ديالنا. نفس الحاجه في افتر افكت. اول حاجه كنديروها هي كنجيو هنا. سا مارش. مي ما ننساش ديجا هذه سي لا فونيتر ديال لي زوتي. كنديرو كليك دروا نوفيل كومبوزيسيون. بيان سور كاينين دوطخ اوبسيون غادي نرجعوا لهم من بعد، مي بور لانستون نوفيل كومبوزيسيون. كتخرج لينا هاد لا فونيتر. هاد لا فونيتر هي سامبل. فيها اول حاجه هي كنسميو، ما تنساوش تسميو لي بروجي ديالكم كما كنقول لكم ديما باش ما تاكرازيوش لي زونسيان بروجي. دونك انا غادي نسميها تي بي ولا بلوتو افتر باش نعقل عليها حتى هنا. دونك افتر افكت نيميرو 1. عندي هنايا لي فورما لي بريسيت ولا لي فورما. دونك ملي كنبرك عليها كيعطيني بزاف ديال لي فورما راكم عرفتوهم. كاين 4K، كاين 1080، كاين 720، يعني دي فورما فيديو اللي كنهضروا عليهم. كما انا كنقول لكم ديما حنا محتاجين لجوج بور لانستون.
HDTV HDV 720 25 لقاش حنا كنخدموا 25 ايماج بار سكوند. اولا الناس اللي بغاو يخدموا فول اتش دي كينزلوا حتى ال HDTV 1080 25. ما نخدموش بهاد دي في سي برو. الدي في سي برو فورما ايكرون مربع سا مارش. هادي فورما ايكرون مستطيل يعني 16 نوفيام وهادو 4 تيير. وحتى هاد اتش دي في ما تقيسوهمش بور لانستون باسكو حتى هما مربع سا مارش. دونك حنا اتش دي في اتش دي تي في 720 25. لي زوتر سي با غاف راكم فهمتوهم. اون فوا كنكليكيو على هادي كنديروها راه لا اوتور الى لارجور كتصاوب بوحدها. شحال من ايماج بار سكوند ها هي حتى هي تسجلات بوحدها. هادي لا كاليتي ديما كنخليوها فول ما تخافوش من بعد راه من هنا كنقدروا نبدلوها غير الا كان البيسي ديالنا ثقيل بحال بريمير برو كنقصوا منها شويه في المونتاج باش ما تعطلناش. اي كنقصوا نيشان لهاد لا ديوغي هادي. لا ديوغي راكم عارفين بان هادو السوايع هادو الدقائق هادو الثواني اي هادو لي زيماج او لي فريم. حنا محتاجين دابا نبداو غادي نديرو غير 10 سكوند. راه دو باز كتكون عندكم 30 سكوند انا فاش كنستاليو اللوجيسيال سي با غاف. مي حسن تبداو بحالكم بحالي ديروا 10 سكوند. كنخليو لاير بلون ديما كحل بحال الشاشه مطفيه. من بعد غادي نبدلوه من هنايا من لي زوبسيون ديالنا. مي هنا ديما كنخليوه كحل اي اون في اوكي. دونك ليسباس ديالنا il est bien maintenant. Donc on commence. La première chose qu'on va faire هي les outils ديالنا. شفتوا هاد les outils اللي هنا الفوق غادي نمشيو بهم دقه دقه حتى نولفوهم كلهم. يعني هنا ليسباس دو ترافاي ديالكم بيان سور كنزوميو افيك لا سوري ديك الرويضه الوسطانيه ديال السوري باش تزومي او ديزومي. ولكن بالنسبه للناس اللي ما عندهمش لا سوري راه يمكن لكم زواحف راكم عارفين. يمكن لكم ديروا هنا 50% و تبدلوا لا تاي ديال الفورما ديال ليكرون ديالكم شويه فيها العذاب مي بون. ما كايناش هنا بحال في الستراتور ديك كونترول بلس ولا كونترول موان. كونترول بلس ولا كونترول موان كتزومي التصويره ماشي ليسباس دو ترافاي سا مارش. دونك حاولوا ما ديروهاش. اكسلون ما ديرونجاش مع هادي راه تو سامبلومون فيها غير كتوريكم علاش كليكيت ملي كندير شي كونترول شي حاجه يعني ان راكورسي. Très bien, je reviens ici. La première chose, on a la flèche. La deuxième, on a la main. Là, comme عارفين la main. La main, هي باش كنديبلاسيو l'espace de travail ديالنا. Troisième, عندنا هذه ديال الزوم. بالنسبة للناس اللي ما عندهمش لا سوري، حنا عندنا لا سوري ديك الرويضة الوسطانية. لا روتاسيون. لوتي كاميرا غادي نرجعوا له من بعد. هاد لوتي مهم بزاف اللي هو بوين دونكراج غادي نهضر عليه دابا. اي غادي نبداو دابا بلوتي ريكتانغل. سا مارش كنبقاو موركين عليه كيعطينا دي فورم جيومتريك. هاد لي فورم هادو ما تنساوش بانهم فيكتوريال. غادي ناخذوا الريكتانغل كنكليكيو عليه سا مارش. اول حاجه قبل ما نرسم او حتى كنرسم كنشوف اللون ديال العماره ديالو اي اوسي اللون ديال الكونتور ديالو. دابا انا غير اخر خدمه كنت خدمتها راه كان فيها البيض وكونتور 17 في البيض. انا ما بغيتوش يبقى هكا دونك غادي نديسينيه ديجا. وما تنساوش ديروا شيفت سا مارش باش ما يخسر لكمش لوبجي ديالكم. دونك اون ديسين افيك شيفت فوالا. دونك اون فوا درت شيفت هي هادي شنو كندير غادي نمشي انا لا كولور نعزل لا كولور اللي عجبني بحال دابا راكم عرفتوا شي شويه ديال الليموني فوالا تري بيان. اي لو كونتور جي با اونفي دافوار ان كونتور دونك كنجي لهاد 17 هادي هنا وكنقصها كنردها صفر شا. دونك عندي ان اوبجي ديالي. ما تنساوش شنو درت دابا ملي بغيت نهز لوبجي ديالي ما بغاش يتهز بلوتو كيترسم واحد اخر كونترول زد. ما بغاش يتهز لوبجي ديالي غادي تبقاو تالفين مالو ما بغاش يتهز الوغ كو يسوفي باش خصنا نرجعوا اشاك فوا لوتي دو سيليكسيون وحاولوا تعقلوا على لو راكورسي ديالو اللي هو في. تري بيان. دونك ا ليد دو في كنقدر نهز لوبجي ديالي انا غادي نحطو هنا الفوق على اليسار اوكي. دونك هنا الفوق على اليسار غادي ننزل هنايا شي بلاير. دونك هذا هو لو كالك ديالي يعني ان كالك سا مارش. ديما هذا اللي قبل منهم واحد المربع بحال هكا هما لو كالك. هادو اللي تحت منه سو سون كو دي زوبسيون اللي محلولين بهاد لو بتي كروشي اللي هنا شفتوا كيتحلوا وكيتسدوا. دونك انا ما محتاجش هادوك لي زوبسيون يكونوا محلولين. اهم حاجه عندي ملي نقول لكم كليكيو على شي كوب ولا شي حاجه ديما كليكيو عليه بوغ لانستون من هنا حتى تولفوا من بعد كليكيو الا بغيتو من هنا. كنكليكيو من هنا سا مارش. وغادي تلاحظوا بان هاد النقطه ما كايناش في السونتر ديال هذا هي اللي خصها تكون في السونتر وهذه هي لو بوين دونكراج. دونك هاد لو بوين دونكراج خصنا ضروري نردوه للسونتر في هاد الوقت هذا. من بعد فاش تولفوا اللوجيسيال غادي تقدروا تبقاو تخليوها او شي حاجه. مي بوغ لانستون ديروا في راسكم هاد البوين دونكراج هو المركز الدوران ديال اللوجيسيال. سيتادير الا مشيت شديت لا روتاسيون وبغيت ندور هاد لا كيدور عليها. دونك هادي سي با بيان بوغ موا كونترول زد. شنو غادي ندير انا كنمشي كنبقى مورك على كونترول ضروري ديجا نكليكي على هذا الكالك ديالي كنبقى مورك على كونترول وكندير دوبل كليك على هاد لوتي بوين دونكراج شفتوه تاك تاك كتمشي بوحده ديك النقطه الوسط صافي. وكنرجع لوتي سيليكسيون ديالي
Excellent. Donc on commence le premier TP ديالنا. Le premier TP ديالنا il est très simple. غادي نجيب les options ديالنا هنايا غنحلوا هاد المثلث الصغيور اللي هنا. Après عندنا هنايا transformer. شوها الناس دي هاد كونتوني كانت محلوله. عندي transformer وفوسط منها عندي quelques options اللي هما point d'ancrage اللي ما غاديش نهضروا عليه دابا. عندنا position, échelle, rotation, opacité. شوهم هاد الربعه هادو وحدهم هاد المكانات باش كنأكتيفيو لو موفمون. وغتلاحظوا بان هنا في لا تايم لاين ديالنا عندنا داك الوقت اللي عزلنا في البدايه في الكومبوزيسيون ديالنا. دونك انت 0 1 2 3 طاك طاك حتى ل 10 ديال لي سكوند. دونك انا غادي نبدا من 0 سكوند وغادي نبدا لانيماسيون ديالي. لانيماسيون اللي تري سامبل كتقول له كون هكا في هذا الوقت ولي هكا في هذا الوقت، كون هنا في هذا الوقت ولي هنا في هذا الوقت. سيتادير في 0 سكوند بغيت لا بوزيسيون غنأكتيفي لها المكانه تكون بحال دابا نخليوها نيت بلاصتها هنا. دونك هو تزاد واحد النقيطه هنايا شوف زادت واحد النقطه هنا تتعني ان هاد المعلومات ديال بوزيسيون هاد 179 على 139 اللي هي هاد البلاصه هادي يعني كيما بدلناها تلاحظوا بان كيتبدل هادشي زادت نقطه ما كانش خاصني نحرك هادي في بلاصه اخرى. دونك كونترول زد. دونك في هاد البلاصه هادي المربع ديالي الفوق على اليمين يعني كنوقف في 0 سكوند قلنا كنأكتيفي هادي وكنحطو فين بغيت. نمشي دابا ل 1 سكوند ونقول له فين يولي. انا غادي غير نجرو بلا ما نقيس هاد المكانه صافي راه شاعله هي تزادت نقطه. الا رجعت ل 0 سكوند ودرت اسباس الفا سانيمي. لاحظتوها انا غادي نعاود هادشي غادي نسوبريمي هاد لي دو بوين غنرجع ل 0 سكوند غنأكتيفي المكانه ونقول ليه يكون هنا ها هو عقل عليها. غنمشي ل 1 سكوند ونقول ليه يكون ايسي ها هو عقل عليها. غنمشي ل 2 سكوند ونقول ليه يكون ايسي. انا غير كندير نابورت كوا باش تفهموا. 3 سكوند بغيت المربع يكون ولا هنا. 4 سكوند يكون ولا هنا. 5 سكوند يكون ولا هنا اي انسي دو سويت انسي دو سويت. الا رجعت ل 0 سكوند ودرت اسباس غادي يبقى غادي داكشي وكيتقرا دوك لي بوين اللي درت. تري بيان اللي كيتسموا دي كي فريم ولا دي زيماج كلي. غنرجع ل 0 سكوند غادي نمسح هاد لي 3 بوين بليتو هاد لي 4 غنخلي غير جوج الاولين. انا محتاج غير هاد الانيماسيون من الفوق لتحت. شو دونك هاد لانيماسيون من الفوق لتحت بوركوا لحقاش بغيت نخدم عليهم كلهم غير فوق 1 سكوند ما بغيتش نخدم بزاف دابا. غنرجعو ل 0 سكوند اي هاد المره ناكتيفيو ايشيل. دونك ناكتيفيو ايشيل ونقولوا له كيفاش يكون. دونك انا شعلت ايشيل في 0 سكوند شفتوها وغادي نقول له بغيت يكون صغير بحال هكا. سيتادير في 0 ثانيه بغيت المربع يكون صغير والفوق على اليسار وفي 1 سكوند بغيتو ينزل تحت على اليمين ويولي كبير. شو دونك دابا الا رجعت ل 0 سكوند غادي دير بحال هكا. جو فيان دو كومبيني دوز انيماسيون اون كونتينيو. غنرجع 0 سكوند هاد المره نمشيو للاوباسيتي. نشعل الاوباسيتي ونقول ليها تكون 0%. كتعرفوا الاوباسيتي هي الشفافيه ما كتبانش. دونك ولات شفافه. دونك في 0 سكوند ما كتبانش وفي 1 سكوند فاش نزلات لتحت ولات كبيره بغيتها تولي 100%. شو دونك دابا لانيماسيون اللي تري سامبل. سي جو في اسباس سا مارش. اكسلون. نزيدو حاجه اخرى نرجع ل 0 سكوند ناكتيفي هاد المره روتاسيون. هي روتاسيون اون لا توش با في لو ديبي كنخليوها 0 يعني ما خصهاش تكون واقفه دايره. الا كان شي واحد فيكم ما بغاش تكون واقفه عاديه بغاها تكون سي با واقفه ولكن دايره واحد شويه بحال هكا. كونترول زد ما بغيتهاش انا. في 0 سكوند اكتيفيتي روتاسيون. في 1 سكوند غادي نقول لها لاحظتوا هنا عندنا جوج لي زوبسيون 0 اكس وعندنا 0.0 درجه دوغري بلوتو. غادي نجي لهنا 0 اكس كتعني شحال من دوره كامله وهذه شحال تعني من درجه. انا ما بغيتش ندورها غير شويه بغيت نكليكي هنا وندير لها واحد اونطري سيتادير ضرب دوره واحده في البدو 0 موراها واحد غادي دير بحال هكا تاك اي ال في ان تور كومبلي. اكسلون. دونك لو بروميير تي بي ديالنا باين ساهل. غادي ندوزو لو دوزيام تي بي. غنحاول نسجل 2 و 3 تي بي رابيدمون باش نلقاو باش تبراتيكيو هاد لو ديبي هذا ديالكم. مي ما تنساوش حاولوا هاد لو تي بي اللي درنا الاول عاودوا اون ولا دو فوا ça marche comme ça تولفوه. انا tout simplement je vais cliquer d'abord sur mon calque هذا et je vais le supprimer. S pour le supprimer. Supprimer زعما sur le clavier. Très bien. غادي ندوز لو تي بي نيميرو 2 هو غادي نهز هاد المربع ديالي اي هاد المره غادي نرسم مربع داير بحال هكا. ça marche. donc un cube بحال هكا ها هو il est très simple. je clique sur le calque et غادي ندير réduire من هنا باش ما يبقاوش يبانو هادو. دونك قلنا لا بروميير شوز كيل فو فيغ هو لو بوين دونكراج نديروه او ميليو. دونك غادي نكليكي على هادي اي ما نساوش قلنا نبقاو موركين على كونترول دوبل كليك على لوتي بوين دونكراج تاك تاك اي كيمشي للسونتر. اللي ما بغاش يمشي للسونتر يعرف بانه ما كليكاش على هذا واللي ما موركش على هذا من هنا يعني مورك عليه من هنا. انا رجعت سيليكسيون
بارفوا راه كيبان لكم بوان دونكراج كاين الوسط وهو راه ماشي الوسط. دونك ردوا البال عافاك ديما ورك هنا كونترول دوبل كليك ايسي. دابا عندنا لو كالك ديالنا درنا له لو بوان دونكراج مزيان. هاد المره غادي نبدل اون كولور باش نعطيكم دوطخ فيو، يعني باش نبدلو شويه الالوان. غادي نكليكي على الكالك ديالي لو بروميير راكورسي وبقاو تقيدوا عافاك لي راكورسي ديالكم اللي هو كونترول دي. دي بور دوبليكي، كونترول دي اللي عندو الماك كوموند دي. سا دوبليك لو كالك ديالي. هاد لو كالك نيميرو 2 غادي نهزو من هنا ونحطو هاد المره هكا. عاوتاني كونترول نتاكد بان انا كليكيت على هذا، كونترول دي ها هو تدوبليكا ونهزو ونحطو في هاد الجهه هادي. سا مارش. غادي نحاول نريقلهم بيان سور ما تنساوش ترجعوا لو تي سيليكسيون. غنحاول نديرهم بحال الدروج، واحد على اليمين واحد على اليسار واحد على اليمين. اكسيلون. اي غادي ندير عليهم انيماسيون سهله. دونك باش نفكركم عندنا بوزيسيون ايشيل روتاسيون اوباسيتي. ردوا البال وعقلوا عليهم. بوزيسيون لو راكورسي ديالها هو بي، كتبوها بشي ورقه. بوزيسيون يساوي بي. غنحلها باش يبان لكم. دونك بوزيسيون راكورسي ديالها هو بي. ايشيل راكورسي ديالها هو اس في الكلافي بيان سور. روتاسيون الراكورسي ديالها هو ار. واوباسيتي الراكورسي ديالها هو تي. دونك بي اس ار تي. علاش قلت لكم هاد لي راكورسي هادو؟ باسكو دابا الا سيليكسيونيتهم بثلاثه انا باغي نخدم غير على بوزيسيون، ما بغيتش نخدم على روتاسيون ولا نابورت كوا. يعني نقدر نمشي للكلافي ديالي ونكليكي على بي غيتجبد لي غير بوزيسيون ديال كل وحده فيهم. شفتوها؟ دونك انا ساليت منهم غادي نكليكي في الخوا باش ما نحركهمش كلهم دقه واحده. اي غادي نرجع ل 0 سكوند. نبدا بهذا المربع الفوقاني. جو كليك دوسي باش نعرف اين واحد فيهم هو هذا الثاني. دونك هنايا راهم بالمقلوب على هنايا. غادي نقول له في 0 سكوند. هانتوما 0 سكوند جاكتيف المكانه وبغيتك تكون على برا. سا مارش. يعني في 0 سكوند درناه يكون على برا، شعلنا ليه المكانه. في 1 سكوند بغينا هذا المربع يكون دخل للداخل. كنبقى مرك على شيفت باش يمشي هذا الشيء في خط واحد. سا مارش. دونك على برا في 0 ثانيه، في 1 سكوند يولي للداخل. ما كنعاودوش نقيسو المكانه. دابا هاد الكالك كالك دو فورم نيميرو 2 اللي هو هذا في 1 سكوند ناكتيفيه ماشي في 0 سكوند. هاد المره هذا نبدا من 1 سكوند، يعني منين ندخل الاول عاد الثاني يكون على برا. ناكتيفي لو بوزيسيون، ما نتلفش ما بين هاد لي بوزيسيون. ها هو ديال الشيب الثاني ونقول ليه يكون على برا. دونك الكالك الثاني قلت له يكون على برا في 1 سكوند، وفي 2 سكوند بغيتو يولي لداخل بحال هكا. سا مارش. دونك 0 1 و 2. دونك تاك ها واحد ها جوج. دابا في 2 سكوند هاد الثالث شي في 2 سكوند فاش دخل هاد الثاني. دونك الاول دخل هنا، الثاني يدخل هنا، الثالث يدخل هنا. نشعل بوزيسيون وبغيتو يكون على برا. اي في 3 سكوند بغيتو يولي لداخل بحال هكا. تري بيان. لانيماسيون ديالنا هي لي فيني. جو كليك سور لو فيد باش ما يبانليش هادشي اي جو في اسباس. تاك 1 2 اي 3. الغرض من هذا لو تي بي هو انكم تفهموا بان ماشي ضروري كل مره نرجعوا 0 سكوند. خصنا نعرفوا نخدموا بالوقت ديالنا. فهمتوا؟ يعني درتها تكون في صفر، في واحد يدخل، من واحد لجوج يدخل الثاني، من جوج لثلاثه يدخل الثالث. سي سامبل. لو تي بي لي تري سامبل ماشي صعيب. اكسيلون. دونك اون فوا سالينا هكا غادي نديروا واحد لو بتيت اكزرسيس تري سامبل، هو اننا غادي نسوبريميو هادو كلهم. سوبريمي سور الكلافي. منين كنكليكي سوبريمي المره الاولى كيتمسحوا لي زيفي يعني لانيماسيون. كنعاود نكليكي سوبريمي عاد كيتمسح كلشي. انا مازال خدام في لو ميم بروجي. نتوما يمكن لكم تسجلوا لي بروجي ديالكم بحال هادو اللي صاوبنا، سواء كديروا كونترول اس باش تسجلوهم. انا جي با بيزوان دو انغيستري سا. اي لا ديرنيير شوز غادي نحاولوا نديروا واحد الحاجه. غادي نديروا سو فورم دو دو بارتي. دونك غادي نصيفط لكم اون بارتي دابا وغادي توصل لكم اون بارتي ابري. دونك essayez de pratiquer le maximum possible chez vous. ناخذ l'outil texte. Je clique ici et je fais Youssef. Chacun écrit le nom libre. المهم اللي ما عجباتو سميتو يقدر يكتب السميه ديالي. غادي نكتبوها بحال هكا. اي غادي هنايا عندنا لا فينيتر كاركتير بيان سور اللي عنده هنايا ما محلولاش يحل هكا. اللي ما لقاهاش هاد لا فينيتر كاركتير يمشي لويندوز ويقلب على كاركتير. فين هي هذيك الله ها هي كاركتير. بالنسبه للناس اللي طرا لهم مشكل سيتادير جو سي با قاسو شي حاجه ودار لهم هذا بحال هكا و جو سي با دخلت هذه على هذه بحال هكا وهذه ترونات ولات لهم هنا بحال هكا، يعني ما بقاوش عارفين وهذه تسدات ما فهموش شنو طرا عافاك. وكطرا لكم بزاف وراه كنقول لكم ديما في البيسي في القسم راه سي تري سامبل. وما تحاولوا ما تنساوهاش، راه كتنساوها بافوا. هي ديما نمشيو للفينيتر ويندوز وكنمشيو للسباس دو ترافاي ورك سبيس وكنقولوا له ريزيت ولا ريتابلير ولا رينيسياليزي. وحده فهاد ثلاثه د الكلمات ريزيت ريتابلير ولا رينيسياليزي. كليكيو عليها وتاكدوا انكم في هاد اسونسيال.
ça marche ولا ستاندار راه كتكون مكتوبه ما موركينش زعما على بحال حتى هاد الستاندار مزيان ما موركينش على تكست ولا بينت ولا شي حاجه ça marche هادو دي زيسباس دو ترافاي واحد اخرين سوا اسونسييل اللي عنده الفيرسيون جديده سوا ستاندار اللي عنده فيرسيون قديمه غندير ريزيت كيرجع كلشي كيما كان دونك رابلي فوزون انا غادي نمشي لهاد لا فينيتر كاركتير دابا اي جو كومونس دونك لا بروميير شوز هي غادي نعزل لا بوليس انا راه ديجا تعزلات عندي هنا اريال بلاك باسكو انا ديما كنخدم بها ايسي باش كنكبر ونصغر لو تكست ديالي غادي نحاول نكبر ونصغرو منين نبغي نحرك لو تكست ديالي خصني نرجع لو تيت سيليكسيون باش نحركو اي من هنا نحاول ندير لا طاي لا كولور اللي بغيت انا غادي نخلي غير لو بلون بور لانستون سا مارش اي انسي دو سويت هاد لي ريغلاج راه دايرين بحال فوتوشوب او الوورد او نيمبورط كوا هادي باش كديروا كلشي ماجيسكول ولا لا شو italique ainsi de suite ainsi de suite donc essayez de chercher un petit peu ici pour avoir داكشي اللي بغيتو يعني انا لا بوليس راه ديجا هاد اريال عزيزه عليا جو كومونس كيما قلت لكم غادي نخدموا كلكو اوبسيون بحال دابا هاد التكست ديالي بغيتو انا او ديبي يكون فيه ايشيل يعني ايشيل قلنا هي اس جو كليك سور اس باش نزيد عليها اون اوتر اوبسيون اللي هي نقولوا روتاسيون الا كليكيت على ار كتمشي ايشيل وكتجي روتاسيون وهذا الشيء ما بغيناش حنا بغيناهم يتكومولا وحده مع وحده دونك غادي نبرك على اس ها هي ايشيل باش نزيد وحده اخرى كندير شيفت ار ار بور روتاسيون وبغيت اوسي اوباسيتي دونك شيفت تي ça marche دونك انا حليتهم بثلاثه بهم دونك ايسي نتاكد انني في 0 سكوند مي انا ديما لي زانيماسيون ديالي كنبداهم من 1 سكوند علاش لحقاش نخلي واحد لو طون دو روبو عاد تبدا الانيماسيون يعني شويه السكات عاد تبدا الانيماسيون وهذا الشيء كينفعنا حنا من بعد الا بغينا نديوه البروميير برو المونتاج كنلقاو فين نقطعوا شويه نقصوا او نزيدوا او نطولوا او فين نديروا الفوندو ديالنا في البدو الا مشينا هزينا هاد الانيماسيون للمونتاج ديالنا ça marche دونك في 1 سكوند غنأكتيفيهم بثلاثه بهم ثلاثه انا كليكيت عليهم بثلاثه ونقول لهم في البدو كيفاش يكونوا في 1 سكوند اسيدي بغيت هاد يوسف بيان سور لا روتاسيون كنخليوها صفر في البدايه بغيت هاد يوسف تكون صغيره بحال هكا وما كتبانش اوباسيتي 0% وروتاسيون صفر سا مارش دونك لوباسيتي 0% صغيره شويه وما كتبانش ونقولوا لها بحال دابا حتى ل 3 سكوند نديروها ثقيله شي شويه حتى ل 3 سكوند بغينا سيدي تنبدا ديما بلوباسيتي تبان ليشيل يكون ولا بحال هكا ولا روتاسيون تكون دارت دوره وحده واحد اونطري سا مارش يعني انيماسيون سامبل اللي درنا اسباس شفتوها دونك انا غادي نقول لها دابا فاش وصلت ل 3 سكوند وصلت هنا غنقول لها حتى ل 7 ديال لي سكوند زيدي كبري شي شويه في ايشيل بحال هكا لاحظتوا هي تزادت واحد النقطه علاش باش دير لنا انيماسيون بحال هكا يعني غادي تدور توقف وتبقى كتزوم بشويه شفتوها باسكو هنايا جينا ل 3 سكوند فوالا اكسلون دونك اون فوا سالينا هاد لو تي بي هذا نتمنى انه يكون مفهوم اللي ما فهمش شي حاجه يحاول عافاك يطرحها ليا سور فيسبوك في لاباج ديالنا او في لاباج اللي غادي نبارطاجيها معكم دونك طرحوا عليا لي كيسيون جو سوي ديسپونيبل ما كاين حتى شي مشكل اي اسي دو فير سا راه في القريب غادي نعاود نلونسي لكم لا سويت ميرسي ا فو بون شانس اي نتمنى حتى شي واحد فيكم ما تقيسوا حتى شي حاجه غسلوا يديكم اي ردوا البال وجلسوا في ديالكم اهم حاجه دابا شكرا لكم